في غنية لأبو وديع بتقول الهوى سلطان. الهوى سلطان، يعني ما في سلطان على المشاعر. عم قول هيك لوصل شغله. You should never feel guilty، أو ولا حدا بالعالم لازم يحسسك بالذنب، ولا أنت تحس بالذنب بسبب شعور، لأنه الهوى سلطان. ما فيك تحس بالذنب بسبب شعور. لا إذا حبيت حدا فيك تحس بالذنب، ولا إذا قدرت تتخطى لازم تحس بالذنب، ولا إذا سعدت لازم تحس بالذنب، ولا إذا حزنت لازم تحس بالذنب. ما فيك تحس بالذنب على المشاعر، ولا إذا وقفت تحب لازم تحس بالذنب، ولا إذا غرت لازم تحس بالذنب. بتحس بالذنب لما يصدر منك سلوك للخارج، هون بقى تلام، وهون بتحس بالذنب على السلوك مش على المشاعر. Don't be manipulated with this fact. مشاعر ما عليها سلطان، إنه سبحان الله هيدي أشياء مثل ما عم نقول الحب، الكره، الحزن، لحظة البسط، كل هيدي المشاعر نفهمها ومنفككها، ولكن ما فيني أحس بالذنب لأني عجزت أن أشعر شعور ما، أو شعرت شعور ما وعجزت أن لا أشعره.